حسان، سلام، وينك خيا؟ نايم والله نايم. لك خيا وين نايم؟ من الصبح عم بدق لك. والله نايم. لك شو نايم يا زلمة؟ عم بقولوا انك مقنوص، كاتبين انك نازل خالص مقنوص. مين اللي كاتبين خيا؟ هي على الفيسبوك. ما بدي اطلع مستعجل، بدك شيء؟ سلام. الو مرحبا استاذ كعب. علي يا ابو النيز. لك كيفك؟ شو نايم خيا؟ ايه والله خيا نايم. لك خيا اوه ما دريت شو صاير يا زلمة، الجيش فات عند الريجة الدنيا. شلون؟ لك خيا الجيش هون صار بالريجة يا زلمة. استنى استنى شوي. يلا راح يجيب لنا التنفيذ. لك خيا ما في ريجة. كيف كيف؟ قصدي ما في جيش. شلون يعني؟ قصدي ما في شيء. وين عند الحديث؟ خيا هلا الفيسبوك حكى هيك. هيك منزلين؟ ايه فيسبوك. خير ان شاء الله. سلام. يا حسان. يا برامي، كيفك؟ تمام. شو بدي اسألك، هاي الإشاعة تبع التسفير عن طريق الفيكس، عن طريق الوكالة، مزبوطة ولا كذبة؟ وين هذا الحكي؟ والله على الفيسبوك مكتوب. شو خيا حسان في لكل عيلة 5000 ليرة؟ 5000 ليرة مين بده يعطيهم هدول؟ فيسبوك خيا ما شفتها؟ لا مو هيك، بدهم يعطون على كل واحد جرة غاز. مين غاز؟ بدون مازوت. هلا على الفيسبوك كمان هي، بس هلا ليك شو اعطونا؟ وزعوا لنا هاي ربطة خبز. هاي من وين؟ على الفيسبوك اعطونا اياها. على الفيسبوك. ايه على الفيسبوك بتروح تقعد بيعطوك اياها. انا واصل اشوفه للفيسبوك راجع، خليكم انتم. يلا يلا. كل يوم الصبح بتفيق بالمخيم مع إشاعة. المخيم ما في أسرار، كل الحكي اللي لازم ما ينحكى بينحكى، وكل الحكي اللي لازم ينحكى كمان بينحكى، بس الحقيقة هي بتضل هون، والإشاعة على الفيسبوك.